وروح. Okay. ربي. تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. كي كردنا فلاحتين، فلاحتين واش نعيش، فلاحتين نتعيش. الحمد لله يعني. شو يعني والله حوايج شوية les moyens كاين، شوية المعاونة كاينه، parce que قلع نخدم شغل بدينا نخدم شغل contre la force، parce que واش déjà واش حاشا كي ولا نتمزريت كويت راكم نتمزريت كويت حاشا كي تاع نزكيرني. ايوا شو وهنا كنا درنا على نزكيرني، mais الله غالب سنزميرنا لا وهرا نقامن جا باش دار تا هو يزكيرن كم تاينا محطين 50 55 60 مليون تخدم الصراحة. ارنو ياس المعيشة ينس، ارنو عايش الدريك، ارنو عايش تاينا تسمع احنا كدينيا تعرف نفهمك. ومن بعد تلاقي لي شوية les moyens، قال انا كي كامل كاين هذا شنو قاعد نخدم خص الدراع، كان في ال courage كان انا غربي دايني كلان نخدم دايا الحمد لله. mais لو كان لان شوية les moyens كاين l'assurance ساي غير déjà l'assurance ولا شي نخدم noir صاري 20 jours ذلك هذايا ولا شو راه يدمن لي كاين لونيا لي يراوي ولا خدنا غير يدمن كان غاد. mais لو كان ساي l'assurance ما نخدم l'assurance نيا la carte الفلاح وين ساعة لو كان ساعة la carte الفلاح اللي يدع قنطر العلف ماشين وارس 400,000 راح تداوى الحكومة موا 200,000 سما ياكل المعاونة اللي كي غا كاين هواية كاين خدمنا كل غاشي وتغامر كثمورت باندونيا شتي سدي moyens كي نشتينا قد في الغاشي وخدمنا لها.